السلام عليكم، مرحبا بكم. على بالي بلي توحشتوا Why Not، على بالي بلي توحشتوا هذه الطاقة الايجابية اللي نمدها لكم. يا قمري زرق الجناح الطاير، ودي مكتوبي لزين الزينة. يعطيك الصحة، لقيتينا مع حتى مع موح ثاني، لقيتينا grâce à vous. 48 ans de ma vie au théâtre. غنوها. غنوها. شكون روميو؟ انت. وشكون جولييت؟ انت. كلش انا. انت bébé d'amour. انا يا روميو وانتي يا جولييت، تعلمنا I love you تحبينا. vive الحب، يلا. العزيزة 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 عزيزة. نروح l'aéroport ندور la journée باش نشوف الجزائر، نشوف تاعنا بلي كابا، tellement توحشت البلاد. حنايا c'est la génération téléphone، بصح نتوما non، نتوما واحد ما ينساكم les gars، c'est ça qui est bien. الحمد نتوما لله. راح تقعدوا في التاريخ. عامليني. C'est sérieux là، les sérieux. بوبون صغير في قلبك souvenir. يعطيك قلبك بالليلة ونهار وبلا سبة تسمحي فيا. يا قلت لك انا ربي عطاني في اللسان ماشي في la voix. كل مرة نشوف l'émission نقول وين انت تعيط لي، وين انت تعيط لي. Plus sérieusement, je suis très content d'être passé par Why Not. حقيقتي انا الأوان وحان أن نفترقا. هيا بنا. هيا بنا إلى اللقاء، إلى اللقاء.